ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى في إغاثة اللهفان ما يحصل في آخر هذه الأمة من المسخ لكثير من الناس، قردة وخنازير، مسخ أشخاص ومسخ قلوب، وهذا أعظم. حتى ذكر في بعض الآثار أنه يكون في آخر الزمان الرجلان يذهبان إلى المعصية فيمسخ أحدهما خنزيرا، طيب الثاني وش يصير؟ يرجع يتوب يحمد الله ويشكره على أن عافاه مما ابتلى به صاحبه، يستمر إلى معصية. يعني هذا مسخت صورته وهذا مسخ قلبه. وأهل العلم يقررون أن مسخ الصورة أسهل من مسخ القلوب، وكثير من الناس يعيش بين المسلمين، بل من طلبة العلم، بل من ينتسب إلى العلم، يعيش وهو ممسوخ القلب. فالأمر ليس بالسهل، والمعول على هذا القلب يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الإنسان يتحسس هذا القلب، يراجع هذا القلب، يسعى بما يصلح هذا القلب. الإنسان قد يفتن في العام مرة أو مرتين أو أكثر، وقد يفتن في اليوم ثم لا يتوب ولا يذكر، بل لا يدري هل هو مفتون أو غير مفتون.